الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 14 من يونيو. الجيش الروسي يتقدم في 4 جبهات ويسيطر على بلدة جديدة، فيما القوات الأوكرانية قد تقدمت في اتجاهين في نفس الجبهة. ما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. وأعود وأطلب من حضرتكم وأشدد على ضرورة دعم القناة بكافة الأشكال لتستمر وتنتشر هذه الفيديوهات ويستفيد الأصدقاء. لذلك أتمنى قدر الإمكان المساعدة في ذلك، وشكرا لكم سلفا. نبدأ من الجبهة هنا في شمال كوبيانسك، حيث تمكن الجيش الروسي وبعد التقدم الذي أحرزه مساء أمس من الدخول إلى القسم الجنوبي من كيندراشيفكا والسيطرة الكاملة على هذه البلدة. الوحدات الروسية التابعة هنا لواء 27 والكتيبة 1855 تمكنوا من التقدم والسيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.31 كيلومتر بعرض 1.43 كيلومتر على طول المنطقة هنا. هذه المنطقة التي يمكن قول تحتوي على منازل وتحتوي على أحراج، تمكن الجيش الروسي من فرض سيطرته عليها. الوحدات الروسية حاليا تعمل باتجاه لاتكيفكا، هذه المنطقة الموجودة هنا القرية تستخدمها القوات الأوكرانية كمركز كان لشن عمليات نحو القسم الشمالي من مدينة كوبيانسك. على هذا النحو كانت تضغط القوات الأوكرانية اليوم، وكما شرحت لكم بفيديو الأمس، وهنا أشدد دوما على ضرورة مشاهدة جميع الفيديوهات، أهمية هذه المنطقة بالنسبة لمعركة مدينة كوبيانسك، خاصة القسم الشمالي الغربي في هذه المنطقة. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، ففي قسطنطينيفكا في محيط هذه المدينة الوحدات الروسية تمكنت من فرض سيطرتها على المنطقة الموجودة في محيط مولوشاركا ونوفوديمتريفكا. الجيش الروسي دخل إلى هذه المنطقة مسيطرا على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 840 مترا بامتداد كيلومتر ونصف. على طول المنطقة هنا الوحدات الروسية تتحرك. ما الذي تحاول أن يبدو فعلها القوات الروسية؟ تحاول التحرك على طول هذه المساحة نحو المنطقة الموجودة هنا، إغلاق هذا الجيب الأوكراني الذي كانوا موجودين فيه هنا، والضغط أكثر فأكثر باتجاه مدينة كوستانتينيفكا. على ما يبدو قد يكون هناك محاولة لتشتيت الأوكران، يعني بدل من أن يتفرغ الأوكران للتصدي للجيش الروسي في مدينة كوستانتينيفكا على طول المنطقة هنا، سيجبرونه على تشتيت نيرانه ليتصدى للقوات الروسية على كامل هذه المساحة. مراقبة هذه المنطقة أيضا بالمسيرات بدلا من استخدامها داخل المدينة، رغم أن استخدامها داخل المدينة يعني التنقل داخل المدينة مبنى لمبنى ليس بالأمر السهل، يعني ليست فعالة بشكل كبير. إضافة لذلك التحرك الروسي على طول هذه المساحة يخلق مساحة ضغط إضافية على الجيش الأوكراني، خاصة وأن الروس يتحركون بقوة نحو القسم الشمالي الموجود هنا. يعني كما تلاحظون المعركة قائمة وبقوة، ووسط كل هذا لا تزال المعركة مستمرة في دوفابالكا لاستكمال السيطرة عليها. أيضا هناك أمر هام يجب معرفته: التحركات الروسية في هذه المنطقة تجعل المنطقة أوسع، يعني بمعنى آخر يصبح من الصعب على القوات الأوكرانية في حال هجمتها يعني أن تخترقها بسهولة، ولكن لا أحد يعلم ما قد يحصل. لذلك لنراقب الأمر، خاصة وأن الروس يتحركون في القسم الشرقي، كانوا يحاولون توسيع نطاق السيطرة لتصبح المناطق أكثر مؤمنة ومحمية كي لا يهاجمها الأوكران بسهولة من الخلف. على صعيد العمليات في جبهة ميرنوغراد، القوات الروسية تمكنت من التقدم أكثر على طول الطريق الموجود هنا كما تشاهدون. وسعوا السيطرة إلى الشرق من بريوت، هذه المنطقة باللون الزهري باتت تحت السيطرة الروسية. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ أكثر من كيلومترين ونصف أو كيلومترين ونصف تقريبا بامتداد أقل من كيلومتر وربع على طول المنطقة هنا. الوحدات الروسية تتحرك. لاحظوا معي أحبائي أمرا هاما: هذه المنطقة الموجودة هنا هي هامة للغاية.
هنا يوجد قليل من البلدات ولكن الكثير من الأنهار الموجودة على طول هذه المنطقة. لذلك التحركات الروسية في هذه المنطقة لربطها ببعضها البعض مستمرة. يعني هناك تحرك روسي من اتجاه دوفا بالكا هنا، وتحرك في هذه المنطقة لتصبح وكأنها منطقة واحدة. ذلك قد يساعد في أي هجوم باتجاه دروشكيفكا، هذه البلدة التي تشاهدونها هنا أمامكم باللون الأزرق. ولاحظوا على نطاق أوسع كيف يمكن أن قد تتحرك الوحدات الروسية، ولكن يعني ذلك عمل كبير جدا ويمكن قول يحتاج وقتا. علينا أن نراقب فقط كيف قد تسير الأمور. أما فيما يتعلق بجبهة زابوروجي، كانت القوات الأوكرانية قد اخترقت بشكل كبير ووسعت السيطرة في محيط تيرنيفاتي، فسيطر الجيش الأوكراني على كامل هذه المنطقة هنا باللون الأزرق. هذا التقدم الأوكراني كان بعمق 740 مترا بامتداد 1.14 كيلومتر. القوات الأوكرانية سيطرت على هذه المنازل الموجودة هنا أمامكم كما تشاهدونها على طول هذه الشوارع. والجيش الروسي يحاول الاحتفاظ بالقسم الجنوبي من هذه البلدة على طول هذه المنطقة، ولكن هناك ضغط أوكراني كبير باتجاهها لفرض السيطرة واستعادة السيطرة عليها. هل ستنجح القوات الروسية في الاحتفاظ بها؟ أيضا بريدوروجني تتعرض لضغط كبير وكذلك كوسيفيتسيفي. يعني اليوم نحن أمام موجة هجوم كبيرة جدا للوحدات الأوكرانية. لا أحد يعلم ما قد يحصل، ولكن يجب إخباركم بذلك. والقوات الروسية تحاول الدفاع. هل سيصمد الروس؟ علينا الانتظار، لا أحد يعلم. أيضا في جبهة زابوروجي الجيش الأوكراني قد تقدم في جنوب هيركي. هذا التقدم الأوكراني في الجنوب كان قد أدى إلى سيطرة الوحدات الأوكرانية على كامل هذه المساحة هنا باللون الأزرق. عمق التقدم للجيش الأوكراني بلغ كيلومترين ونصف تقريبا بامتداد كيلومترين 2.79 كيلومتر. حاليا ما الذي يجري؟ تلاحظون أن الجيش الأوكراني يحاول الاقتراب من هيليوبول بأي شكل من الأشكال، يعني سواء من اتجاه دوبروبيليا والضغط على خط الإمداد هذا، أو الدخول باتجاه زيليزنيشني والعودة إلى مدينة هيليوبول. الجيش الروسي الموجود في كامل هذه المساحة يعني يحاول قدر الإمكان الصمود، الاحتفاظ بأماكن سيطرته. أرسل الروس تعزيزات في وقت سابق أدت إلى إحكام السيطرة على فوزديشيفكا هنا وعلى فيرخيا تيرسا. يبقى السؤال، هل سيستطيع الروس الاحتفاظ بهذه المناطق أم سينتقلون إلى مرحلة الدفاع عن هيليوبول؟ ربما قد يفتح ذلك فرصة للأوكران للهجوم، أم سيحاولون شن هجوم مضاد لعرقلة الهجوم الأوكراني؟ هنا أيضا علينا الانتظار. فيما يتعلق بالعمليات باتجاه جبهة لمن، هنا العمليات كبيرة جدا ومستمرة وقوية. الأوكران باتوا يضغطون على نطاق واسع جدا في كامل هذه المساحة هنا التي أشير إليها، وفي اتجاه أوزيرني ويمبيل، إضافة إلى عمليات في المنطقة التي تمتد نوعا ما إلى لوهانسك. لذلك علينا مراقبة الأمور، لكن ليس هناك أي تغييرات في خريطة السيطرة. فيما يتعلق بسومي، الوحدات الروسية كانت قد نجحت بالتقدم أكثر داخل باشيفسكا، فسيطر الجيش الروسي على كامل هذه المنطقة هنا أمامكم باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 1.36 كيلومتر بعرض 750 مترا. العمليات لا تزال مستمرة، والقوات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان عرقلة التقدم الروسي في هذه البلدة كي لا يتفرغوا لعمليات إضافية نحو بلدات أكثر في العمق، سواء من هذه الجهة أو من الجهة الموجودة هنا في المقابل من الجهة الجنوبية، خاصة وأن الروس كانوا يعملون باتجاه أولانوفي في هذه المنطقة. أحبائي، هذا كان كل شيء. أي جديد سوافيكم به لاحقا. أي جديد تأكدوا دوما من الدخول للقناة، تفقد القناة، ربما قد لا تصلكم الفيديوهات، حاولوا دوما التأكد. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.